السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوات خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم عندي في القناة، قناة شهوات منزلية مع أم ريان. جيت هذا النهار ندير معاكم حليوة شرب الشاي إن شاء الله. نبداو بالمقادير. عندي هنايا 3 المعالق ديال الزبدة، يعني 50 غرام ديال الزبدة، وعندي هنايا كاس ديال السكر glacé، يعني ما عامرش بزاف، غنغربلو. هاد الحلوة راه كتجي زوينة وهشيشه، كتذوب في الفم تبارك الله، كتجي زوينة. عندي هنايا جوج ديال البيضات، وعندي النكهة ديال الحامض، اقتصادية، كتديناش المكونات بزاف. عندي هنايا النكهة الحامض، حيت انا ما عنديش الحامض باش ندير لها شوية ديال الحامض وقشور الحامض، غندير غير النكهة الحامض حتى هو كيجي يعطي النسمه. عندي هنايا خمارة ديال 8 غرام، وغنبدا بالطحين. الطحين عندي على حسب الخليط، طبعا نخلط غير نخدم غيديه. كاع ما درت الخماره، ما تنساوش ان شاء الله ملي تتبعوا الفيديو ويعجبكم بركوا على ضغطوا على الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل الجديد ديالي. هاد العجينة ما كتجيش قاصحة، كتجي طرية. ها نتوما كي كتشوفوا معايا راه طرية، يعني راه دات لي انا جوج كيسان ديال الطحين، بقاش راه درت هنايا جوج كيسان ونص، يعني دات لي جوج كيسان وشي شوية. المهم نتوما عينكم ميزانكم، يعني تكونوا كتضيفوا. هانتوما كي كتشوفوا معايا القوام ديالها كي كيجي، ها راها طية ما قاصحاش. دابا غندوز باش نشكلها، غنديرهم غير صغيورين، يعني ما عنديرهمش كبار. انا دابا غنكملهم هكايا. بعد ما ساليتهم بالتكوار غندير لهم شوية ديال حبه ديال الكاوكاو، اللي عنده اللوز يدير، واللي عنده كاوكاو يدير، واللي ما عنده والو يدير، يعني ماشي ضروري تكون كاوكاو ولا شي حاجة. يعني هاد الكاوكاو راه غير اختياري وصافي، ماشي ضروري منه. ماما نعسي يا نعسي ماما. ايوا كلشي يدير. رقصيصه ديال هاد الحليوه ما فيهاش المقادير بزاف، يعني اي واحد يقدر يديرها هكا في عشية باش نشربوا اتاي او الشاي، يعني كل واحد كيفاش يسميه. دابا انا راني مسخنه الفران، مسخناه راني درتو يسخن، مسخنه كنشعلها من تحت ومن الفوق. يعني ملي ندخل هاد الصينية ديالي للفرن نطفي له من الفوق ونخلي له غير من التحت. والفرن كل واحد على حسب، انا دايرة دابا على 200 و غنشوف شحال دايرة على 200 درجه ان شاء الله يطيبوا نتلاقاو. انا رجعت معاكم، ما كنتش عندي المسكوته، كنت عندي غير داك شوية د الحلوة. الساعة جاو عندي شي ناس، ايوا قلت نزيد واحد المسكوته عادية طبيعية عادية كلشي كيعرف يديرها، بغيت نشاركها معاكم. عندي هنايا 4 د البيضات، يعني راهم صغار ماشي كبار، وعندي هنا كاس ديال سنيده ما عمرش بزاف، وعندي هنايا دانون ديال البنان، وعندي هنا كاس ديال الزيت عاود ما عمرش بزاف، عندي واحد الشاشيه ديال الفاني، وعندي هنا 2 خمارات ديال 8 غرام، وعندي 2 كيسان ديال الطحين مغربلين. نبداو بسم الله. غنغربل هادشي مزيان، نخلط هادشي مزيان ان شاء الله بحول الله. هانتوما كما كتشوفوا معايا نخلطها مزيان. راه درت واحد الرشيشه د الملح، دابا غندير هاد دانون بالنكهه دانون د البنان، دابا غنبدا ندير الزيت بشوية بشوية. عندي هاد الطحين راه قلت لكم عندي هنا 2 كيسان هكاك، غنديرو بالقياس مع نديروش كلشي في دفعه وحده. وعندي هنا 2 خمارات، وغنخلط. مازال خصنا نزيدوها شوية. كل وحده على حسب الطحين ديالها، واش كيشرب ما كيشربش، يعني نديرو بالقياس. نتوما كتشوفوا القوام ديالها راه زوين. غندير معكم واحد المعلقة د الخل، خل ابيض ولا الخل العادي ماشي مشكل، بحال بحال. راه درت لها واحد القبصه د الملحة، نسيت ما ذكرتهاش معاكم. قلت لكم راني عندي هنا 2 كيسان ديال العلبة ديال الطحين مغربلين، انا ما غاديش نزيدها، هانتوما كما كتشوفوا القوام ديالها راه هو هذاك. خصنا نقصحوها باش ما تجيناش خايبة. عندي هنا الزبدة، ندير غير بيدي. وعندي هاد المول اللي غنصاوب ان شاء الله. الحلوة ديالي راها طابت. دابا انا غنديرها طيب حتى نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل ديالها النهائي هي وداك الحليوه. ايوا ها انتم الاخوات ديالي، ها مسكوته وجدد ديالي، ها هي كما كتشوفوا معايا الحليوه حتى هي واجدة. دابا عندي لها شوية ال confiture نزينها شوية. التزيين حتى هو اختياري، باش ما حبيتو زينوها بالكوك، بالكاوكاو، باللوز، بالشكلاط، tonic ديال درهم. كنحكوه عاود نزوقوه به. انا عندي هاد الحلوة هذه ولا شنو، المهم ملوء فيها اللوانات. بحال هكا كما كتشوفوا معايا. ايوا قبلوا عليا خوتي وخواتاتي، قبلوا عليا وصافي. هادشي درنا على قد الحال ديال المساكن. قالوا لا يكلف الله نفسا الا وسعها. بنادم يدير الحويجه وما يكلفش راسو. هذه الحليوه ديالي اللي صوت معكم في الاول، هانتوما كيما كتشوفوا معايا جات هشيشه وزوينه كما كتشوفوا، رطبه تبارك الله وصلى على النبي. ايوا سيدي ايوا يا سيدي، ايوا يا مولاي. هانتوما شوفوا عاود نقطع معكم هاد المسكوته ديالي باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش جا. ايوا ما تنساوناش ب abonner. هانتوما المسكوته ديالي كيفاش جات، مفشفشه ومفخفخه ورطبه وهشيشه. هانتوما كما كتشوفوا معايا. ايوا هذا ما كان. هانتوما الخوت، ها وما تنساوش اخوتي وخواتاتي، تنساوش ديروا لنا j'aime وتضغطوا على الجرس. ايوا ودعمونا ان شاء الله هاد القناة ديالنا تزيد شوية لقدام. الله يرحم لكم الوالدين ويجازيكم كل خير ان شاء الله.